ازيكم يا جماعة. النهاردة انا معاكم في توتوريال جديد وهنشرح فيه ازاي نعمل ايديت ببرنامجين لومينير وفوتوشوب. يلا بينا على الفاضي. But if you close your eyes النهاردة أنا هشرح لكم حاجة مهمة جدا، وهي ازاي نعمل ايديت ببرنامجين الفوتوشوب والليمونير فوق. والهدف من التوتوريال دوت ان احنا نكسب وقت، يعني لو عملنا ايديت بين برنامجين هنكسب وقت كبير جدا وهيبقى فيه توفير في الوقت كبير. طيب هنعمل ايه بالظبط؟ انا هشرح لكم في التوتوريال، هوضح لكم كل حاجة، بس اللي هنعمله بالظبط في الفوتوشوب ان احنا هنعدل الوان الصورة والاضاءة بتاعتها وكل الكلام دوت. وعشان الصورة بصيغة الرو فهنحتاج تظبيط اكتر من الفوتوشوب، بس لو صورة عادية انصحك تخش على اللومينير على طول لو انت حد يعني عايز تكسب وقت. واللي هنعمله على اللومينير 4 هتبقى حاجة بتاخد وقت كبير في الفوتوشوب، يعني حاجة مش بسيطة، وهي ان احنا هنغير السما بضغطة زرار. يعتبر يعني هنغير السما بتكة من الماوس بس. فعشان ما اطولش عليكم يلا نكمل التوتوريال ونشوف هنستفيد ايه. طيب اول حاجة هنعملها نظبط الصورة من خلال الفوتوشوب، وعشان الصورة ديت بصيغة رو نظبط الوانها ونظبط الاضاءة بتاعتها واللون البارد والدافي والشادو كل الكلام ده. تمام، بعد ما خلصنا الفوتوشوب هنخش على لومينير، من عند علامة بلس هنخش على ايديت سنجل ايمج. بعد كده هنخش على القوالب ونختار قالب بورتريه يكون متظبط مع الصورة. والقوالب دي هبقى اشرحها لكم بعدين بشكل مفصل عشان فيها مميزات كتير. بعد ما اخترنا القالب المناسب للصورة ندخل على الأيقونة التانية ديت، ومنها هنظبط السما تمشي مع الصورة. يلا نشوف هنعملها ازاي. بعد ما اخترنا السما المناسبة من خلال الإعدادات اللي قدامنا دي هنظبط في منظر السما أكتر وإنها تتناسب مع الصورة أكتر. ممكن ما نحتاجش من الإعدادات دي كلها زي ما انتوا شفتوا كده، غير الدي فوكس، نظبط الدي فوكس بس مع الصورة وخلاص. هنخش على الأيقونة الرابعة هنختار adjustable gradient.
من خلال adjustable gradient هنقسم الصورة نصين. ممكن النص اللي فوق نظبط الايديت فيه شوية، والنص اللي تحت نفس الكلام، وبتقدم ميزة كويسة جدا يعني في الموضوع دوت. ان شاء الله برضو هشرح عليها فيديو نوضح فيها تفاصيل اكتر. ولاحظوا الفرق بعد ما نظبط من خلال الادجستبل جريدنت، هتلاحظوا فرق كويس يعني جدا في اما بتعمل من خلالها ايديت للصورة. تابعوا التوتوريال. تمام، وبكده نكون وصلنا لنهاية التوتوريال. اتمنى يكون المحتوى عجبكم واستفدتوا منه. ودي الصورة بعد ما اتعدلت عليها. يا ريت بقى تدعمونا بلايك وكومنت وسبسكرايب. سلام.